يا الله، السلام عليكم شباب، ان شاء الله الكل يكون بخير وصحة وسلامة. صار لنا هواي شباب منقطعين عن النشر بسبب الكناري. ان شاء الله راح انزل لكم فيديو ان شاء الله عن الكناري، اقول لكم ليش ما جاي اجيب كناري هالايام، بس شوية ما نريد نقطع رزق احد شباب. طيور حب انجليزي شباب، طيور حب انجليزي، طيور كلها ابطال، double factor، طيور حلوة، صحة ونظافة خير من الله، ومستوى راقي. بيهن lacewing، بيهن رصاصي، بيهن كل الانواع، opaline، طيور كلش حلوة. 5 ازواج شباب، طيور ضمان صحة، طيور ضمان الصحة. سعر الزوج 65,000، سعر الزوج 65,000. مكان بغداد الحسينية مال راشدية، والرقم مالتي ان شاء الله راح اخليكم اياه بالوصف، اللي يحب يشتري يتواصل وياي وان شاء الله ما اقصر وياه. مستويات راقية. هذا ال spangle ما شاء الله اكبر من ال cockatiel. هذا الازرق هم ما قاصر، هاي الطائرة ما قاصرة، بيهن lacewing رصاصي. سعر الزوج 65,000. مكان بغداد الحسينية مال راشدية، الرقم مالتي بالوصف، وراح اخلي هم بالوصف قنواتي الثانية، العفو، اللي يحب يشترك بيها نتشرف بيه. هاي شكل الطيور قدامكم.